#لل Evaz. واش عندك شي مشكل مع عنده ال Evaz؟ قصة مع ال Evaz. لا، عندي قصة معاه شويه. لبسوا ال Evaz تيفوت. في رمضان، في رمضان. السلام عليكم، اسمح لي الاخ فاروق، قبل ما ناخذ النصيحة ديالك، قبل ما نجاوب السؤال ديالك، كنبغي نسول الدراري اول حاجة قبل ما ندوزو للعراق، قبل ما ندوزو شحال من حاجه، كنساو واحد الحاجة اللي هي الصلاة في رمضان. كنشوفوا شحال ديال الاذاعات كيسولوا العراق اش كتاكل في رمضان، اش كتاكل في الفطور، ورمضان مبني على الصلاه وهو الشهر اللي نزل فيه القران. نبغيو نسولوا الدراري شحال كتصلي الصلاة ديال التراويح في النهار؟ في النهار كاينه صلاة التراويح وحده اللي كتصلى مورا العشاء، ف 8 ديال الركعات ان شاء الله كنصليهم وكنمشيو في حالاتنا. بحال هكاك، 8 الركعات. 8 الركعات شحال ما كان. ولنفرض انك واحد النهار كان عيطوا لك الدراري الو السلام عليكم كاين ماتش مورا الفطور، واش غتسمح في صلاة التراويح اللي راك حنا عارفين صلاة التراويح شنو كتسوى عند المسلمين كاملة، واغلبيه في رمضان اللي كتجي غير مرة في الشهر، واش تقدر تسمح في صلاة التراويح وتمشي تلعب ماتش؟ خويا قاطعك. سير. صلاة التراويح ماشي فريضة، فهمتي، هي غير سنة، فهمتي. ولكن باش نقول لك هي في الصراحة كيف ما قال الاخ ديالي هي سنه، ولكن صلاة التراويح راه كتجي مرة في بزاف ديال المرات، فهمتي، donc ما نقدرش نسمح، ما خصنيش نضيع ديك الاجر اللي كاين في صلاة التراويح. لا. وبعض المرات راه كيكون، فهمتي، كيكون الدعاء، انت ما كتعرفش الدعاء امتى كيكون، ما تقدرش تفلت ديك الدعاء اصاحبي، فهمتي. حنا محتاجين اصلا لديك الصلاة ديال التراويح على الله، حيت كيقول لك الحسنات تذهب السيئات، فهمتيني. صافي. تقدر تقول شي حاجة؟ بحالاش سول. وبالنسبة نرجعوا للسؤال ديال الاخ فاروق اللي كيدوي لنا على الفتيات اللي كيخرجوا واستغفر الله العظيم. المهم واحد السؤال بغيت نسولكم، باننا جينا في هذه الوقيته ديال الدراسة في رمضان كنشوفوا شي حوايج ماشي شلهي، بحال واقف واحد في الساحة كيكون واقف مع الصديقة ديالو كتشوفوا كيقيس فيها هادي، وفي رمضان هادشي الصراحة ما خصوش يكون اصلا لا في رمضان لا رمضان. دابا كتشوف مثلا دريه عريانه غاده، دابا الدريه عريانه راه دابا انا كنشوفها هي راه كدير الفتنة ديالها، كدير الدم حيت انا شفتها، ولكن هي راه كتاخذ الدم ديالي انا اللي شفتها وديال هذا شاف وديال على بزاف ديال الذنوب، فهمتيني. كاينه هاد القضية بزاف في رمضان، اغلبية مراوات الكبار الله يسمح لهم، فهمتي. جلابه Evazé، حيدوا جلابه Evazé وصافي. النصيحة، شوف النداء ديال الاخ منتظر، النداء ديالك المغربية حيدوا ال Evazé. يحيدوا ال Evazé وصافي. لا لل Evazé، hashtag لا لا لل Evazé. #لل Evazé. واش عندك شي مشكل مع عنده ال Evazé؟ قصة مع ال Evazé. لا، عندي قصة معاه شويه. لبسوا ال Evazé تيفوت اسمح لي، رمضان اسمح لي، ولا مورا الفطور. رمضان. هذا الصديقة ديالو ياك في رمضان كان فطر على لا ما تدوش. أصرف. شريو لي الصداع. نياس. طولي بنادم. الحشوم. لا. المهم عاود سولني. كملوا. سولنا صح. المهم الدراري الدين عارفني عندي مع الدين. المهم ان شاء الله انتم مقبلين على شهر رمضان، شنو الاستعدادات ان شاء الله؟ عندي روحاني. استعداد واحد خلينا إن شاء الله، خليني نقول لك الاستعداد كيفاش غادي تجيري خمسة les repas ديالك في النهار؟ ان شاء الله بعد ما غيأذن المغرب، فهمتي، غتحلل صيامك بعد بواحد التمرة وكاس ديال الماء، غتمشي تصلي المغرب جماعة وغتجي. اول حاجة غناكل شلاضه، هذه اول حاجة. والماء. فهمتي. ديالك. اسكت، قلت الماء تحلل بصيامي، غتاكل شلاضه، غنضرب شي repas اللي غتكون كتجمع ما بين ال carb والبروتين والدهون الصحية، فهمتيني. من وراها غنمشي غنصلي التراويح ديالي ان شاء الله، غنجي غنضرب حصة ديال l'entraînement ديالي بخير، ما غاديش نفورسي بزاف، ومن وراها غادي نكمل ماكلتي. بالنسبة لي انايا الفطور ديالي غيكون عبارة على شنو؟ على جوج سكوبات ديال ال pre-workout. زعما اللي سولتك. بالنسبة لي انا الفطور ديالي يكون الفطور ديالي عبارة على شنو؟ جوج سكوبات ديال ال pre-workout، جوج سكوبات ديال ال whey مخلط مع عصير ديال البنان، وفي السحور scoop ديال ال BCAA و scoop ديال ال whey، وال whey يكون تحية لخويا تيريد. يكون الله whey يحفظك. pro. وبغي نقول لكم واحد الحاجة. هذاك dédicace. تحياتي خويا فاروق، كنشكرك من هذا المنبر، احسن قناة مغربية. شرف لينا. شكرا بزاف. هاشتاج بلاتي، هاشتاج يحيدوا جلابه Evazé في رمضان، الله يرحم الوالدين وان شاء الله. وش طوال شوية. بنادم يطول شوية. كركوبه كنبغيك.